والملحد يقول لنا إنه لا خالق للكون. إلى متى؟ إلى متى ماذا؟ إلى متى ستخفي عن خطيبتك أنك لا تصلي؟ نور، لقد تأخرنا عن موعدنا. ألم يقل لهم دينهم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر؟ فمن إذن خلق خالق الكون نفسه؟ حقا يا دكتور، بماذا نرد عليهم عندما يسألوننا من خلق الله؟ بعدها نتزوج فورا. ولم العجلة؟ بل ولم التأخير؟ أين ستكون زاوية الصلاة يا كريم؟ أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله. حلقة جديدة من برنامجكم أفلا يعقلون، وضيفنا الكريم دكتور أحمد فضالي من علماء المسلمين. أهلا بك يا دكتور. أهلا وسهلا. كعادتنا في البرنامج سنبدأ اليوم بحكاية أحد العاقلين. نعم، حكايتنا اليوم عن مزارع بسيط لم يذكر لنا التاريخ اسمه، ولكنه عاش في زمن التابعين، وكان كافرا لا يؤمن بالله ولا يؤمن أصلا بأن للكون إلها. لا حول ولا قوة إلا بالله. ذات يوم اعتزل أهله في حديقة كبيرة بعد أن شعر أن الحياة معهم شبه مستحيلة، لأنهم يواجهونه بإلحاده طيلة الليل والنهار. ماذا يريدون مني؟ ألم يقل لهم دينهم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر؟ لماذا يستنكرون علي عدم إيماني بإلههم؟ ما هذا اليوم شديد الحرارة، والأدهى من ذلك أني نسيت إحضار قربة الماء. ترى لو أكلت من العنب هل سيذهب عطشي؟ أسأل نفسي طيلة عمري، كيف لشجر العنب أن يخرج ألوانا من العنب بأطعمة مختلفة مع أنه في تربة واحدة ويسقى بماء واحد؟ ما هذا؟ العنبة مليئة بالماء ومذاقها حلو، حبات العنب كلها حلوة برغم اختلاف مذاقها. من صنع ذلك؟ من أراد لحبة العنب أن تحتوي على هذا الماء اللذيذ بنكهات مختلفة فترطب على من يأكلها؟ وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وكيف انتهت قصة المزارع يا دكتور؟ انتهت نهاية سعيدة، فكر فتدبر فعقل فآمن، وتخلص من كفره وإلحاده. آمن لما أدرك أنه لا بد من خالق قد خلق حبة العنب بهذا الشكل رغم صغرها أمام آيات الكون الأخرى. والملحد يقول لنا إنه لا خالق للكون، ونحن نسأله: لو نمت في غرفتك وصحوت فوجدت نفسك في غابة، ألن تسأل نفسك من أوجدني في هذه الغابة؟ حقا، فنحن وجدنا على الأرض ولم نكن فيها، فلا يمكن للكون أن يكون قد وجد بالصدفة، ويتم تدبير أموره بهذه الدقة المتناهية دون وجود خالق خلقه ثم يدبر أموره ليل نهار في كل لحظة. لو وضعت في جيبي عددا من الأوراق تحمل كل ورقة فيها رقما من 1 إلى 100، ثم أخرجت الأوراق من جيبي تباعا، هل ستخرج بترتيب الأرقام بالصدفة؟ بالطبع لا. فما بالك بملايين الخلايا التي تعمل بمنتهى الدقة في أجسادنا، وملايين الكواكب والنجوم التي تدور في الكون دون تصادم. فمن رتب مثلا الصفات الوراثية على كروموسوم الجين في الخلية، هذا الترتيب الذي إذا حدث فيه خلل ولو بسيط نجد الإنسان قد مرض أو جن أو انقلبت حياته رأسا على عقب.
المشكلة أننا عندما نخاطب الملحدين فنقول لهم لا بد للكون من خالق، يردون علينا ردا واحدا. نعم، يقولون لنا إذا أقررتم مبدأ أنه لا بد لكل خلق من خالق، فمن إذن خلق خالق الكون نفسه؟ حقا يا دكتور، بماذا نرد عليهم عندما يسألوننا من خلق الله؟ نقول لهم لا يمكن للخالق أن يكون مخلوقا، أما لا بد لكل خلق من خالق فهو قانون السببية الذي وضعه الله ليسري علينا نحن المخلوقين، ولكنه بالطبع لا يسري على الخالق نفسه. ونرجع إلى قانون السببية. أرسطو مثلا قال إن هذا المقعد من الخشب، والخشب من الشجرة، والشجرة من البذرة، والبذرة من الزارع، ولابد أن نصل في النهاية إلى سبب قد وجد من غير مسبب، محرك وجد من غير قوة محركة، ونحن نقول لابد أن نصل في النهاية إلى الله. ولكن العقل البشري يتعب كثيرا إذا ما فكر في كنه الله. العقل البشري ليس مطلوبا منه أن يصل إلى كنه الله، لأنه مخلوق بحيث يكون محدودا بالوصول لأشياء معينة. نعم، فسمع الإنسان محدود بمسافة معينة تبعده عن الصوت، وبصره أيضا محدود بمدى معين للرؤية. فلماذا يتصور أن عقله هو الوحيد غير المحدود؟ هل يمكن مثلا للطاولة أن تصل إلى صانعها وتعرف من هو وتعيش في عالمه وتتحدث معه؟ وهل يمكن لكوب صغير أن يحتوي ماء المحيط مثلا؟ إذن وظيفة العقل أن يتدبر في دلائل وجود الله، لا أن يصل إلى طبيعة ذات الله. بالطبع، لأن الوصول إلى ذات الله لن يغير شيئا في عقيدة الإنسان إذا ما آمن بالله، ولأن ذات الله غيب محجوب عنا إلى يوم الدين. شكرا على حضورك يا دكتور. بل أنا الذي أشكرك على الاستضافة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كريم خطيبي. أهلا وسهلا. الشيخ أحمد فضال يا كريم. غني عن التعريف. لعلك شاهدت الحلقة. نعم. وما رأيك فيها؟ لطيفة. نور، لقد تأخرنا عن موعدنا. عفوا يا دكتور، علينا أن نذهب لنرى شقة الزوجية. حسنا، على خير إن شاء الله. انظري يا أمي، تلك هي الصالة، وهذه حجرات النوم. رائعة، إنها الشقة التي تناسبكما بالفعل. هذا ما قلته لنور. أين ستكون زاوية الصلاة يا كريم؟ زاوية الصلاة؟ نعم، لابد أن نخصص مكانا في بيتنا للصلاة، لنا ولأولادنا في المستقبل. نبحث ذلك مع مهندس الديكور. وكم سيستغرق عمل الديكورات؟ أعتقد 4 أشهر، بعدها نتزوج فورا. ولم العجلة؟ بل ولم التأخير؟ تلزمني أشياء كثيرة للزواج، ولم أجهز بعد. أمامك 4 أشهر من الآن، أما أنا فلن أستطيع الانتظار أكثر من ذلك. انظري يا نور كم يحبك كريم. السلام عليكم ورحمة الله. أبي، أخيرا اخترنا الشقة. الحمد لله. ستأتي معنا لتراها بنفسك وتبدي رأيك فيها. المهم رأي العروس. أعجبتها كثيرا، والزواج قريبا. ألا تصلي ركعتين شكرا لله؟ تقصد نور تصلي؟ بل أقصدك أنت. نعم، فيما بعد. كريم. نعم. إلى متى؟ إلى متى ماذا؟ إلى متى ستخفي عن خطيبتك أنك لا تصلي ولا تصوم رمضان ولا ترغب في الحج ولا حتى… أبي، هذه مسائل شخصية. مسائل شخصية لابد أن تعرفها نور قبل أن تتزوجك. ومن سيخبرها؟ لا أعلم، ولكنها حتما ستعرف، وإذا عرفت بعد الزواج فستكون المشكلة أكبر. فهي فتاة متدينة وتعمل في مجال الدعوة، كيف لها أن تتزوج أبي، كفى ذلك. نعم، كفى ذلك الآن، ولكن تأكد أن سرك سينكشف لخطيبتك في يوم من الأيام.